السلام عليكم، مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم مملكة العرب مع سومي. كما راكم تلاحظوا معنا هنا قلب اللوز، درت لكم قلب اللوز لا سمن لا زيت، وهذا القلب اللوز خلطت له شوية سمن وشوية زيت، نص الاخر تحرق لي، عفوا الجهة النص خطفت لي الكوشة، mais وريت لكم هذا النص. هنا واش درت؟ زوج كيلات دقيق خشن مع كيلة دقيق متوسط وكيلة ونص سكر، ودرت la levure رشه تاع ملح، la levure درت على راس المغرف ورشه تاع ملح و la vanille. جبت ربع كيلة تاع السمن، 4 كيلة تاع السمن وفيها شوية زيت، قيس 2 ملاعق زيت، وخلطتهم هكذا كيما راكم تلاحظوا معنا. هنا جبت الكيلة تاع ماء والمزهر، ناصفتها ماء ومزهر، وشوفوا كيفاه راني نخدم فيها. هنا نخدمها نحكها bien. شوفوا ضروري مع الاول النواشف نخلطوهم واحد 10 دقائق باه هذاك السكر يتغلغل مليح مع الدقيق. ومن بعد هنا في الماء شوفوا كيفاه راني نخدم فيها. كي درت لها الكيله تاع الماء والمزهر شوفوا كيف راني نخدم فيها يعني وغطيتها. مشاهدينا بعد ما غطيتها شوفوا تلقاو هذاك الماء سال، السكر هذاك العسل هذاك خرج منها، احنا عرفوه بلي بدا ينجح لكم. خليتها يعني انا خليتها واحد 4 ساعات، بصح واحد 20 دقيقة نروح ونجي عليها ونعاود نخدمها، نعاود نخدمها رايحة جاية عليها. نروحو للطريقة تاع العسيلة تاعنا. درت زوج كيسان تاع سكر مع يعني 4 كيسان ونص ماء، لان النص الاخرى حنكملها مزهر مع الاخر. شوفوا هنا راني نرجع وراني نكمل فيها. مع الاول درتها في هذا ال plat، خفت يجيني حابط، هيا دوكا درتها في هذا ال moule. على بيها جا مع شوية تاع la levure، جا شوية طالع، بصح يعني جا رائع رائع رائع. غير النص اللي تخطف لي هذاك نحينا له القشرة الفوقانيه وكملنا اكليناه. ما نكذبش عليكم ماناش رايحين نرموه. يعني شوفوا حتى يعني وانا نقسم فيه هكذا يعني à peine ما حبطش لتحت. هنا درت له شوية تاع دهان في الوجه، درت له شوية تاع سمن، يعني جا فيه ريحه تاع السمن. هنا يعني كي تحرق لي شوفوا نحيت هذيك الجهة الفوقانيه، وانا حبيتكم تسمعوا كيفاه يتشرب. الكمية تاع الماء درتها كاع، وكي تشوفوه ما حبش يزيد يتشرب واش ديروا؟ ال four يكون سخون ولا زيدي شعليه شوية وطفيه. كي طفيه غطيها بسنيوه ولا papier cuisson ولا وخليها تبات ليلة كاملة، ضروري ضروري، وإلا ماشي ليلة كاملة على الاقل 6 ساعات. غطيتها انا هكذا، شعلت ال four سخنته شوية وعاودت خبيتها. وما عليا غير نقول لكم بقاو على خير.